asparagus, asparagus, asparagus. سلك, سلك, سلك. بروكولي, بروكولي, بروكولي. كروف, كروف, كروف. جزر, جزر, جزر. كروفيت, كروفيت, كروفيت. تيراس, تيراس, تيراس. شمير, شمير, شمير. خدسيل, خدسيل, خدسيل. شوم, شوم, شوم. خاسة, خاسة, خاسة. بتريا, بتريا, بتريا. بتسال, بتسال, بتسال. بتروزيليا, بتروزيليا, بتروزيليا. أفونا, أفونا, أفونا. تپوخ أدما, تپوخ أدما, تپوخ أدما. تيرد, تيرد, تيرد. أغفانيا, أغفانيا, أغفانيا. لافت, لافت, لافت. كيشو, كيشو, كيشو.